السلام عليكم اخوتنا، لاباس عليكم؟ كلشي بخير الحمد لله. انا خوتي هانتيان قاعدة قدام العمالة، وليدات راجلي توفى عام ونص باش متوفي راجلي ضريف، وداو لي كارتيه ديالي نعاش، وخلاو وليداتي من لحقت عليهم الدولة وبغيناهم يعاونونا هما حيدونا الكارتيات. وضريك حنا طالبين من العامل نشوفوه، هادشي طالبين، ما دايرين صداع، ما دايرين ضرب، ما دايرين شي حاجة، طالبين العامل نشوفوه. دائما نجيو للعماله، دائما نجيو للعماله وكيكذبوا علينا، سيروا هذا الشهر سيروا هذا الشهر، وما بينوا لنا شيء. وحنايا كارين وتقهرنا، انا كنخدم في الديور وطلبنا وما خليت ما درت، عانيت 3 وليدات كيقراو وما لقيت واش نتعاون معاهم، ما لقيت واش نتعاون معاهم. وليداتي قلت لهم الجوع وقلت لهم قلت الفقر، قلت الفقر، ما كذبوا على مولانا من هات وفم للدار وانا في الفقر. لا الجواد والمحسنين اللي كيتعاونوا معنا كم الله يجازيهم. وضرك مطالبين العامل نشوفوه، الله يجازيكم الله يجازيكم، بغينا العامل نشوفوه. ودخلنا لعند دياجي دار معنا شهرين، مدة شهرية كي يشوفوا معنا، وحنا داك طالبين العامل نشوفوه يتكلم معنا ويقول لنا نكلموه، حنا نمشيو وقت ما قال نمشيو نمشيو. والله يجازيكم والله يطول اعماركم، تضامنوا معنا الله يجازيكم. وضرك اللي حقنا على الدولة بغيناها تعاوننا، وليداتنا ضايعين ضايعين، وليداتنا بزاف، مش من الدراسة ديالهم ولا من ماكلتهم ولا من كل اي حاجة، ضايعين وليداتنا. وراك تشوفوا معنا 3 وليدات تابعين الدراسة ديالهم، كانوا راهم واقفين ليا، ما لقيت باش نشري كتب، ما لقيت باش نشري الحوايج ديالهم، ما لقيت باش نوكلهم اخويا. والله يجازيكم وتضامنوا معايا اخوتي، الله يجازيكم، وقفوا معايا، راني ماني باغي صداع، ماني باغي مشاكل، باغي العام نشوف. والله يجازيكم. السلام عليكم. حنا راك اليوم واقفين عند العمالة دايرين وقفه على حساب الكارطيات قالعينهم منا، وثانيا درنا اعتصام قبل 10 شهور قاعدين هون عند العمالة، وما قالوا لنا ارفعوا الاعتصام، ومشينا قعدنا وقالوا لنا اول حاجة تكون هي انتم الاولين. جاو الكارطيات ما شافوا معانا، واليوم دخلنا عند الدياجي عطانا واحد كلمة قال لك شو تخدموا في لوزينات، حنا مالنا ديال لوزينات، عيينا من لوزينات، طحنا في لوزينات وعاد فينا السياسي. وضريك بغيناهم يديروا معنا شي حل، الله يجازيهم، بغينا نشوفوا ساعات العامل، الله يجازيهم ساعات العامل، الله بغيناه يوقف معنا، الله يجازيه الله يطول عمره.